الرحيم. الحمد لله الذي أنزل في كتاب وليتفقهوا في الدين، والصلاة والسلام على من بلغنا ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم ولعلهم يحذرون، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فأيها الأقوام الكرام، عليكم سرمدا منا سلام. هدى الله الأنام بأهل العلم، لأهل العلم في الدنيا مقام. أيها الجمع المتكابر، موضوع النقاش في حديث اليوم هو التحديات التي تواجه الأمة الإسلامية. ذكر العلامة الزاهد الراشدي حفظه الله تعالى المشاكل التي تواجه الأمة الإسلامية والتحديات التي تواجهها وما الحل. فقال: إن أكبر مشكلة تواجه الأمة الإسلامية هي أنه بعد سقوط الخلافة العثمانية يمكن أن تتحول المركزية السياسية والفكرية للإسلام إلى حل المشاكل السياسية والفكرية لها. أولاً، تجد طريقة حل هذه المشاكل. أيها العلماء الأفاضل، الموضوع الرئيسي الثاني الذي ابتليت به الأمة الإسلامية من مكانتها التي تستحقها هو حرمان الأمة الإسلامية من مكانتها التي تستحقها في المجتمع الدولي في مجالات العلوم والتكنولوجيا والعسكرية. وإذا نظرنا إليها في هذا السياق فإننا مذنبون بارتكاب الانتهاك. ومن المشاكل الرئيسية أن النظام التعامل مع الشؤون الدولية للأمة الإسلامية ليس له مكانة خاصة في الأمم المتحدة. أيها العلماء، إن الإسلام والديمقراطية هما أساس السياسيات الوطنياً، ولكننا على المستوى الوطني غير صادقين مع أي منهما. 70 عاماً مرت على استقلالنا، ولكننا لم نتمكن من التحرك في أي اتجاه معين. ومن المشاكل الرئيسية التي تواجه الأمة الإسلامية فإنها محرومة من السيادة الوطنية، والتدخل الخارجي المستمر في شؤون البلاد يتحدى سيادة الأمة الإسلامية. حتى لو أقر البرلمان الوطني مشروع قانون السيادة فلا أحد لديه شجاعة لتنفيذها. أيها العلماء، ومن المشاكل الرئيسية التي تواجه الأمة الإسلامية هي عدم التوازن في الاقتصاد، والفقراء على وشك الانتحار. ومن ناحية أخرى التي تواجه الأمة الإسلامية هي مدى دورنا في الحفاظ على هويتنا الثقافية. أكثر من ذلك فإن العدوان الخطاب الغربي يضربنا، لأن الأمم المتحدة تتحدث عن حماية الحضارة الوطنية. إذا كنا على طريق حلها فإن الخطوة الأولى هي خلق الوعي في الأمة الإسلامية لحل المشاكل إذا كنا على طريق حلها فإن الخطوة الأولى في الأمة الإسلامية بحول هذه القضايا والمشاكل والاهتمام الجاد بحولها، والاهتمام الجاد بحل في ضوء القرآن والسنة وإيقاظ الجمهور المسلم. أيها العلماء، فإنه لا بد من القيام بدور خاص في هذه الأمم في هذا الصد وإزالة الشكوك والريبة التي نشأت في أذهان أجيال الجديدة في هذه المراجع. الله سبحانه وتعالى يسهل علينا أمورنا لتشكيل مسارات عملية، وخلق بيئة للمنظمات والحركات. اكتفيت بهذه الكلمات، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.